هذا الفيديو الك هسه، والله لا تكتلك امي، انا اعلمك، والله لا تكتلك امي وساندي. واذا ملابسك خربتهن هسه حتى تشوف ساندي متحلفت لك بالصنده بالباب. نمشي ليش قاصر ما تعرفين تغسلين بالملابس؟ هسه هاي ساندي مسويتها على عنادك، حسوي لي وحده بالبيت، هاي ساندي اشتغلتها هاي كلها. إلا دا اسوي له الشجرة بالبيت، مو الك. إلا الحسيوه حتيوه. صيح علي على مود الملابس. اكو واحد يخلي قاصر؟ تستاهلين. شنو طول عمرك تغسلين يا ابن الملابس وقصرتي تخربي له ملابسه لو بس تنزل امي، مو ساندي، امي راح تكتلك هسه يعني واقفت لك ببيت اهلي، بس تجي هسه على من الباب اليوم تكتلك امي. اي طبعا. شنو هاي؟ شنو اهج من البيت؟ هاي شنو؟ وتقول ما اكل. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي طاو من مسحه خالتي هالنوب يمه العسل. انت مو اخذت خاشوقه ولك المندوب كرهنا والله، اكثر طلبات يجيب البيتي والبيت اخوي.